نرجعوا للتاثير ديال ميسي. توخيل كان تيقول واحد الكلمه، تيقول بانه تلعب مع واحد الفريق عنده ميسي مشكله، وقال بانه غنشوفوا كيفاش نتعاملوا مع ميسي، واش نتعاملوا معاه بالطرق القديمه. الطرق القديمة هي انك تكلف واحد تقول له دي تبعو فيما مشى. انا تيظهر لي بالنسبة للفريق اللي خايف من اللعب من هذا الشكل، كان خاصك دير هذا هو الحل. سير عنده قول له هذا بقى واقف حدا ما ياخذش الكره. انا واخا ضد هذه الفكره، ولكن تنقول كيفاش يمكن لك انت تقبض ميسي وانه ميسي تيمشي في الجهة اليمنى تيبقى واقف، وتتمشي الكره للجهة اليسرى، المدافع الايسر اللي قبلته ميسي تيدخل مع المدافعين، ما يمكنش يبقى غير جالس هنا، جالس حداك ما يخليش المكان ديالو فارغ. وميسي الا جات عنده الكره واخا تكون قريب ليه ب 20 سنتيمتر ما تديش الكره. مستحيل. مستحيل. اذا الحل الوحيد اللي كان عندك هو انه هذا ما يقبلش الكره. تيديروها في كره اليد. في كره اليد انا باقي تنعقل على انه كاين منتخبات بحال دابا الدنمارك كان عندهم واحد الشعار مشهور، هذاك الا قبض الكره راه في الشبكه، شنو خاصك دير له؟ خاصك تمشي لواحد واحد واقف حداه، واقف حداه ما ياخذش الكره، وتيبقاو يتجاراو، الا مشات تاخذها دخلت الشبكة. يعني لاعبين في واحد المستوى، واحد الجهد، خاصك الكره ما يشدهاش. ميسي انا غير تنقول انا بالنسبة لي انا ميسي ما غيمكنلكش تشدو الا شد الكره. غيمكن لك يعني تحيد الفعالية ديالو الا ما عندوش الكره، تبقى واقف. ويمكن غير يجري يخلق لك المشاكل بلا ما عنده الكره. اما الا شد الكره ملي كيجري يمشيو له ثلاثة وكيخليو الاخرين خاويين. اذا انا بالنسبة لي ميسي، توخيل هو اللي قال هذا الكلام. قال بانه واش يمكن نرجعوا للشيء القديم. انا نقول لك ودرت الشيء القديم كل قتل يعني ممكن وطلب زهرك. هذا هو طلب زهرك. خصو ما ياخذش الكره. الا دار الكره بحال يامال، الا مشى حتى شد الكره برجلو هو تيبان لك الكره تحت رجليه، وتيبان لك اللعب بيناتهم 50 سنتيمتر مد رجليك. ما تقدرش تمد لك، هو عندك ال réflexe والخفه ديالو، عارف اش باغي دير. عارف. هو تيراغو بها الاول والثاني والثالث في بالك واحد. قال لك ميسي الكره تحترمو. واش فهمتيني؟ قال واحد الكلمة راه مهم، كلمة عندها وزن كبير، الدلالة ديالها. قال لك الكره تحترمو، يعني الكره تتقول له بحال تقول له ميسي قبطني، لعب بيا، لعب بيا. يعني بقاو لانه بعد نوبات شي كره تكون طايشه وتجي عند ميسي، هي بغات تجي لعنده، قالت له ودي هذا تيلعب الكره، بغات تمشي عند هذا تيلعب الكره. يعني الى اي درجه تيبين لك القدرات ديال الراجل. وصراحة البارح ميسي ما بانش عليه بانه عنده 39 39 سنة. لا، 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 لاعب عادي مع اللاعبين العاديين. باقي تيراو تيكروشي، تيدير ديك les une-deux اللي كان تيدير مع البارسا باغي يديرهم. وحسيتي به بانه هاز.